السلام عليكم، نرحب بكم في لاشين تاعي في كوزينتي. اليوم جيت نهضر لكم على لا بيشاميل، نهضر لكم عليها ابخي ندير لكم لا روسيت تراديسيونيل تاعها. مي افون دو كومونسي لازم حبيت نعطي لكم ان بتيت ابيرسو على لوريجين تاع التسميه تاعها ولوريجين تاعها وكيفاش كانت وكيفاش تطورت. تبعوني تعرفوا. الوغ لوريجين تاع لا بيشاميل هي à la base هي c'est une sauce, c'est une sauce blanche على بالكم. فيها 5 ingrédients. الحقيقه هي فيها 5 ingrédients اللي هما الحليب، الزبده، الفارينه، الملح ولا نوا دو مسكاد يعني جوز الطيب. واش نديرو بها؟ الوغ سي سامبل، نستعملوها في لي غراتان، نستعملوها في لي بواسون، في لا فيوند، نستعملوها في لي سالي باغ اكزومبل لي سوفلي et les manchons et tout ça. حبيت نهضر لكم aussi ما على باليش الا ça intéresse des gens، بصح على بالي بلي سيرمون كاين كاش واحد يحب يعرف منين جات التسميه تاعها هذه، علاش نسموها بيشاميل. هي c'est une sauce française d'origine française justement. علاش سميناها بيشاميل؟ c'est une sauce royale. علاش رويال؟ باسكو اللي كان يطيبها اللي هو لوي de béchamel. Normalement ça se prononce comme ça béchamel parce que يتكتب هكذا ماشي كيما بيشاميل. اللي كان يطيبها c'est le cuisinier تاع لوي 14 اللي عاش بين 1630 1703. لوي هدايا de béchamel هدايا en fait qu'est-ce qu'il a fait? Il a pas inventé en réalité ماشي هو اللي اخترعها، هو طورها. يقولوا بلي كانت اكزيستي ديجا مي كانت اكزيستي اوترومون، يعني ما كانتش بهاد لي زانغريديون اللي نعرفوهم دوكا. الوغ كيفاش كانت؟ سي سامبل، كانت ا باز دو جو دو فياند. كانوا يديروا لها، كانت او ليو دو ميتر دو او ليو نديروا الحليب كانوا يديروا لها لو جو تاع لا فياند، يعني الماء تاع اللحم ولي زيشالوت يعني البصل هذاك الصغير، وكانوا يعقدوا بها ستاتير كانوا يعقدوا بها لي سوب ولا نسموهم لي بوتاج. elle servait à rendre les potages plus veloutés. وكان الاول اللي هضر عليها في الليفر تاعو اسمه بيير دو لا فارين entre 1615 1615 1678. وهذه كانت قبل لوي دو بيشاميل اللي جاء ابري وطورها وكان يطيبها للوي 14 اللي كان يحب بزاف ياكل. زاد لها الحليب والزبده ولات اون صوص. الوغ لي زانغريديون تاعها قلت لكم عندنا الفارينه اللي هي حتخترها لنا حتعقدها لنا، وعندنا الزبده ولا المارغرين. حنا نستعملو جينيرالمون المارغرين. علاش نستعملوها؟ سي لا فونكسيون تاع المارغرين سي تاع الزبده تاع لو بور باش يطيب لنا الفارينه وما يحرقها لناش، و بور لو غو اوسي. واش نحتاجو في لا بيشاميل؟ الوغ كيما قلت لكم نحتاجو الزبده، نحتاجو الحليب سي تري امبورطون، نحتاجو لا فارين، نحتاجو الفلفل الكحل، نحتاجو لا نوا دو مسكاد اللي هي جوز الطيب. هايليك اللي ما يعرفهاش جوز الطيب تمد انغو هايل في لا بيشاميل. ونحتاجو الملح بيان سور. الوغ نبداو بالزبده توجور. بون انا ما حاش نمد لكم بالغرام، حنمد لكم بالمغارف. مي تقدروا باغ اكزومبل تقدروا ديروا 50 غرام دو بور، زيدوا لها 50 غرام دو فارين. دوكا لا فارين حندير مغرفه ونص جوست باش نوري لكم. انا حنستعملها في الكراتان مغرفه ونص ا بوبري. هاي ديك المغرفه ونص هذه راح ندوبوها، ما نخلوهاش تاخذ لا كولور، ندوبوها برك ونزيدوا لها لا فارين. الوغ لا فارين نزيدوها en fonction de كيفاش يقولوا de l'usage تاع لا بيشاميل تاعنا. باغ اكزومبل اذا نسحقوا لا بيشاميل تكون ثقيله نديروا لها سيتادير نزيدوا توجور على الزبده، ما نديروش لا ميم كونتيتي. ولا نسحقوها خفيفه نديروا قل من الزبده بشويه، ولا نسحقوها موين يعني تخرج لنا كيما لا كريم باتيسير. نزيدوا باغ اكزومبل كيما انا دوكا نسحقها خفيفه، ماشي خفيفه مي نسحقها ماشي ثقيله وماشي هذيك كيش يقولوا
موسلين هذه كيما لا كريم باتيسير مسحقه خفيفه باسكو حنديرها في ان غراتان. دونك واش ندير لا ميم كونتيتي تاع اللي درت تاع الزبده، نفس الكميه تاع لا فارين، ونطيبها في هاد الزبده. درت مغرفه ونص، الوغ ندير مغرفه ونص. الا درتو 50 غرام دو بور ديروا 50 غرام دو فارين اي انسي دو سويت. مغرفه ونص. نعاود نشعل عليها ونطيبها. دوكا هاد كيما قلت لكم الزبده تاعنا elle sert à quoi؟ elle sert يعني à faire cuire هذيك لا فارين. لازم نطيبوها باش ريحه لا فارين ما تقعدش فيها، لازم نحمروها كيما نقولوا، نطيبوها بيان هكذا كيما راكم تشوفوا. نحركوها حتى نحسوا بلي لا فارين هذيك تاعنا طابت. لازم لا فارين تاعنا الطيب. باش تخرج بنينه كما راكم تشوفوا. فوالا هكا باش تشوفوا بيان. هايلي دوك نطفي عليها باش نزيد على الحليب ونعاود نشعل يجوغ توجور. الحليب نزيدو بارد ومن طون راني نخلط هنا نزيدو على ضربه هكا كيما تشوفوا، ونقعد نخلط هكا. نخلط جو با اوبليجي نقعد نخلط هكذا، نقعدو نخلطو دو طون ان طون هكا كيما راكم تشوفوا. ما ننساوش الملح هايلك. ونبقاو هكذا نخلطو فيها حتى تعقد، حتى نتحصلوا على لا كونسيستانس اللي نسحقوها. قلت لكم انا جو لوتيليزي ان غراتان، حندير لا فيديو تاعو مور هذه ان شاء الله. هايليك هايليك لا بيشاميل تاعنا. وانتوما واذا جاتكم ثقيله ولا يعني ما عرفتوش تعبروا مع جاتكم ثقيله وما تحتاجوهاش ثقيله تزيدوا لها شويه حليب، يا با دو بروبليم. سينو هادوك نطفي عليها وندير لها باش نكمل الهضره. نديروا لها نوع دو مسكاد هكذا، نغطي لها شويه نوع دو مسكاد et le tour est joué. Voilà هكذا. فوالا هذيك لا بيشاميل تاعنا كيما حبيت انايا. ولا حبيتو باغ اكزومبل ديروها في ديروا اون بيشاميل اللي تواسوها في لي سالي تاعكم، ديروها بلو كشغل بلو كونسيستانت كو سا
تكون خشينه على هذه تزيدوا لها الفرينه قد ما تحبوا. سينو كاين طريقه اسهل باش نخدموا لا بيشاميل ومضمونه وسي. الوغ الطريقه المضمونه هي سيكو المحليب ديروه سخون وتفرغوه بالعقل، يعني كل ما تفرغوا اون بتيت كونتيتي تاع الحليب فو غوميي، يعني تحركوا غير بالعقل باش الا خفتوا لي غرومو ولا خفتوا الطريقه تاعي هذه، على باسكو لا فاصون تراديسيونيل ماشي كامل يغيوسيس هاد تنجح لهم، يقول لك لقاو لي غرومو. سينو اذا انا شحال مختاره كي كنت ديبيوتون، كي كنت صغيره كانوا يخرجوا لي فيها لي غرومو، ولا واش كنت نديرها كنت نصفيها تو سامبلومون، نحكم شينوا ولا شي يقولوا له صفايه هذيك الكبيره، نصفيها نحي لها كاع لي غرومو ونرجعها واحد ما شاف. جيسبر تكون عجبتكم. بون نسيت نقول لكم حاجه، الفلفل الكحلوسي تقدروا ديروا لها، سي فاكولتاتيف. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو تاعي، جيسبر فدتكم بكاش حاجه. اذا عجبتكم بيان سور vous likez ma chaîne ولا ما فيديو و vous vous abonnez، اشتركوا في القناه تاعي و اكتيفي هذيك لا كلوش باش يلحقكم كاع جديد. على بروشين فيديو ان شاء الله باذن الله. سلام.